هسه انت خسرت لك نفر كبار على يا مال. اخوي هاي كلها ثوابات، كان ربك سبحانه وتعالى ليش يوقف العليوي؟ ها؟ ليش تعرف ليش يوقف العليوي؟ من عمل ما قصر ويا مرحوم شلش. هي شلش حلو. شن هي؟ شلش حلو؟ انت منين تعرف شلش؟ انا هديرس، هديرس انا. اخويا مشيعل اظن هذا رهيدس ما ادري هديرس. انا هديرس، هديرس انا. لا تتعصب خوي علي هديرس، اظن هذا هديرس يشوف ويعرف مثل مرحوم شلش، واذا ما قال شلش حلو. صدق كان مين يعرف شلش؟ اهلا عريفي، شلونك عريفي؟ هلا هلا بشفات، شلونك بعد بيتي؟ الحمد لله. زين ان شاء الله. زين الحمد لله. ما حد مضايقك هنا بالسلف بالولايه؟ لا ما حد. شنو انا جزر للطيبين، الشالع قلبك هدني عليه. الله يديك عريفي. ما شاء الله ما شاء الله. اليوم الوارد كل زين ممتاز. خير خير من الله خير. والله فليسات انا يوم الدولاك شو اسمه شو انا وين فليساتي؟ بلاك شنو انا ملتزم بالاخلاق، بالتعليمات، بالانضباط، تعليمات الاجتماعية والعشائريه والبيتيه. والله وجهك عريفي. ما شاء الله خوش دخل هذا دينار و7 دراهم. بارك الله فيك. الحقيقة شفاك تدري انت اسم على غير مسمى؟ ليش؟ قلت لي شني؟ هل تشفت على اخوك؟ من انت ليش شفات؟ اريد انك تشفت 24 ساعة على السلف، على اغاربك، علي انا. تعال كحل عيني بزيارتك، قول اخوي شلتاغ عوزه ما عوزه، ان شاء الله يرضى ذاك اليوم اودع على شاهين حارات يوصلني صايرات شربتات. عريفي تؤمر امر يجنك حارات. ما يصير ما يصير بويا، عندي رجل مهم انا كان بالنقطة. تؤمر امر عريفي. اي فراش مدير الناحية سايرني، ما يصير يا اخويا. عريفي يجنك حارات. على كل اخ شفات، بما انه طبيب الناحية ما موجود، الحقيقة انا اريد اوضح لك يعني عندي بعض التعليمات الصحية بخصوص قهوتك وبخصوص القاعدين والقواعد واللي يقعدون بالقهوة. من ليش؟ النظافة واجب علينا، يجب ان ننظف انفسنا من الداخل ومن الخارج ومجتمعنا وقهوتنا. من شنو هالايام الكريره دايرة بالولايه، والكريره يقول لك هاي تلفقه تخلي معك وجيبه جيبه وده زين. فشنو التعليمات الحقيقة؟ احد اسباب الكريره انا اوضحها لك. اخ سوادي تعال لي جاي، تعال لي جاي. اخ سوادي مد ايديك، مد ايديك. مش هيك يا اقرا لك الكفة انا ام المشوفه مثل هيك. شوف اخ شفات، شوف اخ شفات، هذه الاظافر تحمل في طياتها هاي كبيرة على مداركك، اي يعني تحتياتها تعرفها؟ يعرفها. اي الحدر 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 الحدر، اي ما شاء الله. تحمل بين حدرياتها بعض الجراثيم التي تؤدي للكريره. خوش، فانا اوصيك يا اخ شفات واوصي الذين يشتغلون معك، ما شاء الله ما شاء الله، اين الوزره التي تلف بها ازارك؟ ها؟ ان يقصون اظافرهم من الاصابع الى حد الرغبة. خوش؟ تؤمر امر عريفي. خوش يلا عريفي. اترخص، اريدك تشفت هاي شفات. صار عريفي. يلا تفضل. السلام عليكم. عود وعليكم السلام. هلا عريفي تفضل. سواد كرسي كرسي. ثواب لهلك. جيب ابويا جيبه، حطه هنا حطه هنا بصف الاولاد حطه. يا الله يا الله يا الله. متى ودي كم؟ شنو هاي؟ مد ايدك مد ايدك، شو ظافرك طوال؟ شنو هاي؟ هذا ياهو اللي ياكل كباب وعريف ايش قدش كبره، شهر ما ماكل كباب. عريف هذا هديرس. شنو هي؟ هديرس؟ انا هديرس، هديرس انا. عرفنا عرفنا الا انت شني مني ياهو منو وحسب ما ولحظة ما ياهو. انا هديرس، هديرس انا. ولك عرفنا عرفنا هديرس، بس انت من يا سلف يا دهورك علينا. ها على كل اخي انت ياهو. انا هديرس، هديرس انا. ولك وحمس او غز الغلط او شعف، ولك عرفنا درينا تفخمنا. تعترف يا وخفنك. انا هديرس، هديرس انا. ولك هسه انت اليوم تسلم هديرس. انت ياهو، ها ياهو انت، ياهو انت غر غر لا وخفنك ياهو انت. بويا بويا طاح العريف بويا، اليوم العقل بدي فيهم قلاب. هدنا ولك هدنا العقل بها قلاب وما يقف بوجه الكباب. مولاي انا رايح وراه وانت ما وصيكم تندلون النقطة. عدل هناك تندلون، يلا يلا هناك انتظروني. يعني.